كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيانه، اموركم هانيه، كي دوزتوا نهاركم ياك كلشي بخير وعلى خير. الحمد لله ومرحبا بكم في القناه. بالنسبه لنا جداد معكم نهيله، ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش هكذا يوصلكم اي جديد ان شاء الله. وما تنساونيش من لي لايك ديالكم ومن لي كومونتير الزوينه اللي كتزيد تشجعني وتخليني نعطي اكثر واكثر باذن الله. غيتي وراهي كتقلدني. ياك بدا اموركم هانيه، واليوم ان شاء الله فيديو جديد وما غاديش نشارك معكم نهائيا طويله ديال الكوتي، لانه العديد ديال المتتبعات والمتتبعين كيطلبوا مني طريقتي في البايله. غادي نشاركها معكم اليوم، غادي نديروها للفطور وداكشي راكم عارفين ضروري غادي نرافقوا معها شي حاجه. فقلت علاش لا غادي نشارك معكم غير الفيديو اولا وصفه ديال البايله اللي بزاف كيطلبوها مني باش هكذا ما تدوخوش. والا بغيتوا هكا الوصفه غادي تمشيو ليها الفيديو ديريكتومون تلقاوها بوحدها في فيديو خاص. فباذن الله غادي نشارك معكم اليوم طريقه سهله وبسيطه وبالطريقه الاصليه ديالها، وكتجي لذيذه بزاف، كتجي شي حاجه اللي لذيذه يمكن لكم انكم تحضروها للضياف ديالكم. يعني كيجي طبق هماوي كيف كنقولوا. فخليكم مع المقادير وطريقه التحضير هي الرينغ لايت. المهم ما نطولش عليكم، ديروا واحد لايك واشتركوا دابا في القناه. يلا باش نكملوا الوصفه. بالنسبه للمكونات ديال هاد البايله هذه فغادي نحتاجوا هنايا الكروفيت يكون منقي، يعني القياس ديال الكروفيت ماشي بزاف، ماشي بالضروره اننا نديروا شي حاجه كميه كثيره. كيف كتشوفوا يعني الكميه اللي بقات عندنا من البريوات اللي كنت صايبت معكم السيجار، هادشي اللي بقى عندي فقلت غادي نديرو. باقيين عندي وحدين بالقشور هما اللي غادي نزين بهم. عندي هنايا الكالامار النص ديالو مقطع هكا دي غونديل هكا رقاق، والنص الاخر مقطع هكا على دي بتيدي. عندي هنايا الدجاج حتى هو مقطع دي بتيدي صغار اولا مربعات صغار. عندي هنا غير هاد الجنيوحات هادو حتى هما ضفتهم كيجيو زوينين. عندي هنا الفلفل الاحمر حتى هو مقطع مربعات صغار. الجزر اولا الخيزو حتى هو مقطع مربعات صغار. عندي البصله، يعني واحد البصله تكون كبيره، تكون مشلضه هكا رقيقه كيف كتشوفوا، شفتوا مشلضه رقيقه. عندي القزبر ومعدنوس. بالنسبه للتوابل اللي غادي نضيفوا فيها عندي هنايا السودانيه، عندي الفلفل الاسود اي الابزار، وهنايا عندي هاد العطريه ديال الحوت اولا السمك. هنا عندي البغويون ديال الحوت ديال الكروفيت. وهنا عندي واحد نص كيلو اولا 500 غرام ديال الروز الكلاصي، شفتوا. الا لقيتوا واحد النوع ديال الروز سميتو سيغالا ديروه، هذاك حتى هو زوين كيتواتى مع هذا الطبق ديال البايله، كيجي فيها زوين الصراحه. المهم هادو هما المكونات والجلبانه. نسيت الجلبانه انا دابا حيت كنحط المكونات والله الا كننسى شحال من حاجه. عندي حتى هي الجلبانه واحد زليفه بحال هكا، قياس هاد الزليفه غادي نديرها ديال الجلبانه. هادو هما المكونات، سكرينيهم ولا رجعوا للفيديو تفرجوا فيهم. غادي ندوز ان شاء الله للطريقه ديال التحضير. هنايا في طنجره، يعني طنجره ولا من الاحسن الا كانت عندكم الكاميله ديال البايله استعملوها، فراه غادي تجيكم صراحه زوينه. صافي هنايا المهم انا عندي هاد الكاميله هذه درتها فيها. غادي ديروا هنايا هاد البصيله تكون كيف قلت لكم مشلضه دقيقه. وهذا الطبق هذا الصراحه راه كيف قلت لكم بزاف اللي كيطلبوه مني كيقول لي عافاك شاركي معنا الطريقه ديال البايله ديالك. ها هي طريقتي، والصراحه راني قلبت على الطرق، يعني على الطريقه الاصليه. فراه هذه هي الطريقه الاصليه فقط. يعني بالضروره اننا ماشي بالضروره نحتفظوا على الكميه تكون كثيره، ولا واخا تكون عندنا غير كميه قليله من الكروفيت من الكالامار من اي نوع ديال السمك. نورمالمون هي كيديروا فيها الكروفيت والكالامار هكا قطعات ديال الدجاج، يعني واخا غير شويه صافي، ماشي بالضروره تنحصلوا على بزاف ديال الكميه ديال الحوت والدجاج عاد نطيبوها. صافي هنا البصيله هذه كنبقاو نديوها ونجيبوها في هاد الطنجره هذه مع هاد الزويته حتى كتدبل مزيان هكا، وهي راه قربت تدبل، شفتوا. صافي
عادي ان شاء الله ندوزو باش نكملو التتمه ديال الفايله ديالنا. الصراحه اليوم انايا قلت كنت غنصايب معكم الطبيله كامله، ولكن بزاف طلبوا مني الفايله فغادي يحيروا هكا في الفيديو. اللي بغى شي واحد يرجع هكا الفيديو يتفرج، قلت بلاش، غادي نشارك معكم غير الفايله صافي. تبارك الله راه ايام طويله والشهر تبارك الله باقي فيه 20 يوم، رانا نطيبوا في الشهيوات ونبدلو شويه هكا من بزاف ديال الشهيوات في الفيديوهات. صافي هنا بعد ما كتدبل ليا هذيك البصيله غادي نضيف عليها هنايا الفلفله حمراء مقطعه مربعات صغار، غير اللوينات، عرفتي اللوينات اللي كيجيو فيها كتجي زوينه بزاف صراحه. صافي هاد الفلفله هادي حتى هي غادي نخليها تشحر مزيان. ضروري اي نوع الخضره بالسوق كتبقاو تشحروه بوحدو وكتعاودوا تضيفوا عليه النوع الاخر ديال الخضر. غادي نزيدو خيزو اولا الجزر اللي يكون مقطع هكا حتى هو مربعات صغار، غادي نضيف عليه الجبانه ونحركو حتى هي تشحر شويه. صافي هنا ملي كتشحر ليا هذا الخضر مزيان غادي نجيبها هنا للجنب وغادي نضيف عليها الدجاج. غادي نضيف هاد القطع ديال الدجاج وغادي نسوطيهم مزيان. صافي كتبقاو تخلطوا حتى الصبر ديال الدجاج حتى هو كيتشحر ليا مع هاد الخضره هادي. صافي هنايا غادي نزيد شويه ديال الكالامار، يعني الكالامار اللي مقطع هكا دي غوندي ونصو مقطع مربعات صغار. حاولوا ننزلوا هادشي اللي كيكون في الجناب باش ما يتحرقش. صافي كنبقاو غاديين على التحريك بحال هكا. غادي ندير شويه ديال السودانيه وشويه ديال الفلفل الاسود
المكونة واحد المعلقة كبيرة ديال العطرية ديال الحوت اللي هي اللي غتعطينا المذاق. يعني ما غادي نضيفو حتى عطرية من غير هاد البهارات ديال اولا التوابل ديال الحوت. صافي غادي نحاول نخلط مزيان باش كلشي يتلبس هذيك العطريه ويتغمر حتى هو بديك العطريه. عرفتي على ريحه تبارك الله طالعه فيها زوينه. غادي نزيد مليحه، يعني غادي تضيفوا القياس ديال الملح اللي غادي تملح لكم كلشي، يعني الروز وهاد العطريه وكامل كلشي. صافي يعني بالنسبه للملحه غنعطيكم العبار، ديروا واحد القياس ديال 2 معالق صغار ديال الملحه، ما يكونوش بومبي، ما يكونوش عامرين بزاف، يعني مقبين كيف كنقولوا ليه، يكونوا هكا مسوحين. غادي نزيد شويه ديال القزبره ومعدنوس، وهي راه كتبغي شويه القزبره ومعدنوس، يعني كثروا شويه وشويه غادي نخليوه للتزيين. صافي هنا غادي نضيف الروز، يعني ملي كديروا ديك مطيشه ديال الحك، معلقه كبيره عامره ديال مطيشه الحك اولا الطماطم المركزه، كتضيفوا عليها الروز حتى هو ضروري خاصو يتشحر شويه معاهم باش هكذا تجينا البايله. يعني الروز كيجي حبه على حبه، ما كيجيش معجن. وهنا صافي راه غادي نبلو بهذاك البويون ديال السمك اولا الكروفيت. الا ما عندكمش ما بغيتوش ديروا داك القشور مثلا ديال الكروفيت اولا البويون ديال الحوت، يمكن لكم تكمل يعني تمرقوا البايله ديالكم غير بالماء عادي، ومن الاحسن ديروا الماء سخون باش هكذا ما يتعجنش لكم الروز ويجيكم حتى في الطياب يجيكم زوين، ودغيا كتطلعوا الغليه، يعني دغيا كيطيب لكم. المهم انا درت البويون وغادي نكمل شويه بواحد كاس ديال الماء، لانهم خاصكم ضروري تغطيو الخضره، يعني الماء خاصو يجي فوق الخضره والحوت والرز، وغادي نسد عليه ونقص عليه البوطه حتى كطيب مزيان وتشرب كامله من داك الماء. وعاد ان شاء الله نتلاقاو في الشكل النهائي ديال البايله ديالنا. صافي هنا كملت بهذا الكاس ديال الماء كيف قلت لكم، وغادي نضيف عليه الكروفيت، داك شويه ديال الكروفيت اللي كاين، يعني ماشي بالضروره كيف قلت لكم خاصكم تاخذوا كميه كبيره من الكروفيت، غير شويه هكا غير نسمو به. وشويه اللي باقي بالقشور ديالو راني شويه شحرته مع بغيتو تشحروه مع الزبده اولا زيت الزيتون اولا زيت نباتيه اللي متوفر عندكم، مع شويه الملح شويه البزار وشويه القزبر ومعدنوس، كتصوطيوه مزيان في المقيله وراه كتزينوا به من الفوق. راه غتشوفوا انا تزيين كيفاش زينت به. صافي كيف قلت لكم غادي نسد عليها حتى طيب باذن الله، ونتلاقاو في الشكل النهائي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الباينه ديالنا، كيجي على هذا الشكل هذا. الكروفيت راني ملي صوطيته زينت به هكا من الجناب، الطريفات ديال الحامض والهريسه من الوسط، ضروري الا بغيتو الحار كديروا الهريسه. والمهم هذه هي طريقه التقديم ديالها، كتجي شي حاجه اللي زوينه بزاف، كتجي يمكن لكم تقدموها حتى للضياف ديالكم، كتجي غزاله لذيذه بزاف. كنتمنى لكم انكم تجربوها. نتلاقاو ان شاء الله مع فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم حبابي.